اشهر حمام اللي يمكن تشوفهم ولا يمكن دازوا عندك. لذلك الا عرفتي شي حمام منهم ولا عرفتي داز عندك، خليها في الكومنتات. ما تنساش abonner، فعل خاصية الجرس و like، like، abonner، فعل خاصية الجرس. اول نوع نبداو به ولا هو اشهر انواع الحمام اللي هو الحمام الزاجل. الحمام الزاجل كيتميز بزاف ديال المواصفات، بيناتهم كيرجع لبلاصه فين كان. يعني الحمام الزاجل يعرف بالوفاء، كيخدموا به في السباقات، حمام السباقات، حمام المسافات الطويلة، حمام المسافات القصيره، الحمام اللي كيشاركوا به في المسابقات، حمام العنبر. وكيتميز بالشكل ديالو اللي مزيون، يعني الشكل ديالو زوين، شكل ناضي. الا كنت بتخليه في السجنه داك الشكل عندو ناضي. الطوس كيتميز بانه الريش عندو يكون ما كثيفش بزاف، يعني تكون عنده الشواطئ ديالو داير بحال الطوس، يعني تماما بحال الطوس، لذلك سموه الطوس. كيتميز بالشكل كيكون البيضاوي، كيكون فيه بزاف الالوان، ولكن اشهر لون مشهور به هو الشكل الابيض. حمام سيفيانوس، سيفيانوس اللي اشهر حمام اللي كيدوي عليه كلشي. اي واحد باغي يربي السيفيانوس، اي واحد باغي يدير السيفيانوس يدخلو في السجنه. من بعد هادو هو النفيخ. المميزات ديالو كيكون الحنقوره ديالو كتكون كينفخ الحنقوره ديالو، وكيتميز بالشكل اللي كيبان مفضغل بحال شي واحد داخل la salle، يعني بحال شي واحد كيدخل يتريني، يعني كيبان الحجم ديالو مفضغل. او ما تنساش الا كان داز عندك شي حمام من هادو كاملين اللي دوينا عليهم، خليهم لنا في الكومونتيرات، ولا نسينا شي حمام ما دويناش عليه خلينا في الكومونتيرات. ما تنساش خلي لنا الكلمة ديال الولاعه، وراه نقرا commentaire، وعلاش لا ندير like ونجاوبك على ال commentaire. peace الخوت.